اللهم صل على محمد نور الهدى في كل حين. يا رسول الله سلام عليك، يا حبيب الله سلام عليك. قلبي بحبك قد تنور، ذكرك يحيي كل روحا. يا ربي زدني من هداك، واجعل حياتي في رضاك. إني رجوتك يا كريم، فاغفر ذنوبي يا رحيم. سبحان ربي ذو الجلال، سبحان من خلق الجمال. ربي إليك أعود دوما، فارزق فؤادي طمأنينا. يا رب ثبتني على الحق، وارزق لساني حسن الذكرى. يا واسع الغفران عفوك، أنت الملاذ لكل عبد. إياك نعبد يا إلهي، وإياك نستعين دوما. اجعل قرآني نور قلبي، وامحى الظلام من الفؤاد. حب الإله هو السعادة، وابلها النجاة من العذاب. يا ربي ارزقني الإخلاص، واجعل عملي خالصا لك. في كل يوم أزداد شوقا إلى رضاك يا مولاي. نور الإيمان بقلبي يزداد كل ما ذكرتك. يا ربي اجعلني شاكرا صابرا ذي البلاء، وارزقني حسن الختام، واجعل قبري روضة النور. في الجنة أرجو لقياك مع النبيين والصالحين. يا ربي بلغنا الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرزقنا تقوى، والقلب السليم النقي. واجعل دعائي مستجابا، ولا تردني خائبا. أنت الرحيم الكريم،
أنت الغفور الودود. الحمد لله دائما والشكر لله أبدا. وصلى الله على محمد وسلم تسليما كثيرا.